نقدر نقول لك كل PC في ثلاثة العروض اللي غادي يعطيك ناقصه فيه حتى 900 درهم. ال HP انا كما كتشوف، هذه الفئة ديال الطلبة اللي بغاو يتعلموا يطلقوا يديهم في ال Excel. هذا ال HP ال EliteBook 820 G4، zoomي اليوم اخويا، شوف i5 7 génération، 2.50 50 جيجا هرتز في ال processeur حتى 2.7، 8 جيجا في ال RAM، 256 في stockage SSD، 12.5 pouces في l'écran، clavier rétro-éclairé، نقا، شوف اللهم بارك، انت شي حاجة نقية اللهم بارك. انت zoomي اليوم اخويا، شوفوا النقا، شي حاجة نقية اللهم بارك، النقا ديال الجديد. الثمن ديالو دابا بشحال؟ تيبقى غير ب 2000 درهم فقط. ندوزو ال série اخرى من الشركة ديال Dell، كما كتشوفوا هانتوما Dell Latitude 54 11 i5 10 génération. ال processeur ديالو، ركز معايا على واحد اللعيبة مزيان، كيسالي بال H. فاش كنقولوا كيسالي بال H، donc هذا ال PC هذا قوي، اعطيه خدمه، اعطيه يخدم. تيسالي بال H، ما عندك مناش تخاف. تيبدا بال processeur ديالو ب 2.60 جيجا هرتز حتى 2.6 جيجا هرتز، 8 ديال les CPU، 4 les cores، 16 جيجا في ال RAM، 256 في stockage SSD. انا كما كتشوف cache caméra، الكاميرا، clavier rétro-éclairé، نقا اللهم بارك، شي حاجة نقيه. هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما هذا نقا، شي حاجة نقية داويه على راسها. الثمن ديال هذا بشحال؟ ثمن خيالي، 3200 درهم، 16 جيجا، 256 في stockage SSD، وكلشي المنافذ خدامين، كلشي فيه خدام. اجي ندوزو للشركة اخرى ديال ال HP اللي هي HP ال EliteBook 840 G7 i5 10 génération. حتى هي ال processeur ديالو تيبدا من 1.70 جيجا هرتز حتى 2.2 جيجا هرتز، والتيربو ديالو راه توصل حتى 3.5، 16 جيجا في ال RAM، 256 في stockage SSD، 8 ديال les CPU، 4 ديال les cores، 14 pouces، clavier rétro-éclairé، نلقاها انت كما كتشوف شي حاجة نقية داويه على راسها. هذا برومو خيالي للمدة ديال الثمن ديال هذا بعدا باش ما نتجاوزوش كلشي. الثمن ديال هذا غادي يبقى ب 3200 درهم حتى هو، والتوصيل فابور، ال garantie 3 شهور. هذا العرض صالح لمدة ديال 24 ساعة فقط، 24 ساعه. انا هاد ال PC نقدر نقول لك ما رابحش فيهم، ولكن على قبل ال client ديالي ما باغيش نربح انايا. اللي بغى شي حاجة يدخل لل site، يعمر الاستمارة ديالو، السمية والكنية والنمره ديال التليفون وال adresse ديالو، وغادي يوصل ليه ال PC، وغادي يتواصلوا معاه ويوصلوا ليه ال PC ديالو حتى لباب الدار.